السلام عليكم ومرحبا بكم. مكملين معكم سلسلة لو بروجي. دابا غادي نشوفوا النوع الاخير ديال لي سوسيتي اللي هي لا سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. كما سبق لينا وشرحنا شفنا لي سوسيتي دو بيرسون اللي هما شركات الاشخاص، شنو هما الايجابيات والسلبيات ديالهم، وشفنا لي سوسيتي دو كابيتال شنو هما الايجابيات والسلبيات. ما بين ابرز الايجابيات ديال لي سوسيتي دو بيرسون هو بانه الشخص كيكون مهم في اتخاذ القرارات، يعني بانه لا سوسيتي تقدر توقف الا مات واحد من لي زاسوسيي، و الا طرا شي بروبليم اونتر لي زاسوسيي السوسيتي تقدر توقف. زياده على هذا بانه ما يقدر حتى شي واحد يبيع لي بار ديالو ولا يبدل يعطي لشي واحد لي بار ديالو الا بالموافقه ديال لي زاسوسيي كاملين. هذه كانت اهم الميزات اللي كاينين في لي سوسيتي دو بيرسون. نفس الحاجه بالنسبه لي سوسيتي دو كابيتو، اهم الميزات هي بان المسؤوليه محدوده، يعني لا ريسبونسابيلتي الى ليميتي في لي زابور ديال لي زاسوسيي. يعني الا كانت لا سوسيتي عندها ديون والسوسيتي ديك دارت فايت، ما يمكنش هاد الناس اللي كيتسالونا الفلوس ياخذوا لينا لي بيان بيرسونيل ديالنا. الوغ كما شفنا كاينين مزايا في لي سوسيتي دو بيرسون اللي ما كاينينش في لي سوسيتي دو كابيتو، وكاينين مزايا في لي سوسيتي دو كابيتو اللي ما كاينينش في لي سوسيتي دو بيرسون. داكشي علاش فكروا بانهم يديروا يجمعوا المزايا ديال لي دو تيب دو سوسيتي في اون سول سوسيتي سماوها لا سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. هاد لا سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي كتجمع بانه الشخص مهم في اتخاذ القرارات والمسؤوليه محدوده في نفس الوقت. هاد لو تيب دو سوسيتي كيتكون من 2 حتى 50 اكسيونير، كنسميو لا سوسيتي سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. الا كان عندنا اسوسيي واحد، لا سوسيتي كتسمى سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي اسوسيي اونيك. اذا كما قلنا، اذا باش نشوفوا لا سوسيتي ساغل ممكن تكون في العموم ما بين 1 حتى ل 50 اسوسيي. راس المال ديال هاد الشركه كيكون ما عندناش واحد لو مينيموم ديال راس المال، يعني نقدر نكريي سوسيتي ب 1 درهم، هاد لو تيب دو سوسيتي. باغ كونطخ الا كان راس المال اللي ديال هاد لا سوسيتي فايت 100,000 درهم، خاصو يتليبيغا اون توتاليتي في دات دو سيناتور دي ستاتيو. يعني الا كان عندنا لو مونطون ديال لو كابيتال فايت 100,000 درهم، خاصني نمشي نشد هاد 100,000 درهم ولا لو مونطون سوبيريور، نمشي نحطو في البنكه، نبلوكيه في البنكه على دات دو سيناتور دي ستاتيو. زيادة على هذا، هاد لو مونطون دو كابيتال il est réparti en part sociale، يعني كنشدو هاد الكابيتال وكنفرقوه على وراق كيتسموا لي بار سوسيال. هاد لي بار سوسيال ils ne sont pas négociables، يعني بانني ما نقدرش نشد هاد الوراق هادو ونمشي نبيعهم sur le marché. Mais par contre ils sont transmissibles، ils sont transmissibles aux autres associés بلا يعني الا ممكن بانه هاد لي بار اللي عندك تعطيهم لواحد لاسوسيي اخر ولا تبيعهم ليه، ولا ممكن تبيعهم لواحد لا بيرسون اكسترن بنفس لو مونطون، ولا دير ترانسميسيون لهاد لا بيرسون اكسترن شريطه بانه هاد لي زوتر اسوسيي خصهم يوافقوا او موان لو 3 كار ديال لي زوتر اسوسيي خصهم يوافقوا على هاد القرار. بالنسبه لا جيستيون ديال هاد لا سوسيتي، هاد لا جيستيون ديال هاد لا سوسيتي كتعطى لواحد البيرسون اللي كو سو سوا فيزيك ولا مورال. هاد لا بيرسون هادي يقدر يكون اسوسيي او نو، يعني كنعطيو للشركه كنعطيو الشركه تسيير الشركه لواحد الشخص اللي يقدر يكون بيرسون فيزيك ولا مورال. هاد الشخص هذا يقدر يكون اكسيونير معنا في الشركه ولا ما يكونش، بو امبورط. هاد التعيين ديال هاد الديريكتور ولا هاد لو جيرون كيكون بالتصويت ديال لي زاسوسيي، والماجوريتي خاصها تكون باغ لي 3 كار، يعني سي اون ديسيزيون اللي ياخذوها لي 3 كار ديال لي زاسوسيي باش يولي هاد السيد كوم ان جيرون. هاد السيد من بعد لو فوت الا تعين كوم ان جيرون كيبقى بوغ اون دوري دو 3 ans. ابري خاصو ترونوفلا لو فوت. Alors, le gérant هذا il peut faire tous les actes de gestion dans l'intérêt de la société، يعني بأنه كيدير أي حاجة أي acte de gestion بسمية ديال الشركة. يعني هو كيمثل les actionnaires، يقدر يدير أي حاجة بسمية الشركة. il engage la société même par les actes qui ne relèvent pas de l'objet social، يعني بانه هو الا دار شي ممكن بانه يدير شي حاجه ميم، يعني مثلا لوبجي ديال لا سوسيتي الي كوميرسيال ممكن هو يمشي يدير شي حاجه من غير هكا، يعطي كريدي يدير شي حاجه. il engage la société، c'est-à-dire بانه الا جات شي خطيه لا سوسيتي بسبب الديريكتور شي خطا كتحمل لا سوسيتي المسؤوليه. هو بيان سور كيتحمل المسؤوليه، مي حتى لا سوسيتي كتحمل المسؤوليه. هاد النوع ديال لي سوسيتي ممنوع على لي بنك،
ممنوع لي سوسيتي دو كريدي دانفستيسمون، ممنوع لي زاسيورونس. يعني هاد لو تيب، هاد لي سوسيتي هادو ما يمكنش ليهم يديروا سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. ما بين المزايا ديال هاد لو تيب دو سوسيتي هو كما قلنا بانه ما عندناش واحد لو كابيتال مينيموم. لو كابيتال ما كيتبلوكاش حتى كتفوت 100,000 درهم. لا ريسبونسابيلتي دي زاسوسيي اي ليميتي او مونطون دي زابور، يعني المسؤوليه ديالهم محدوده في الفلوس اللي عندهم في الشركه. ساغل ممكن تكريا غير بشخص واحد، و ما كايناش لوبليغاسيون دو نومي ان كوميسار او كونت. يعني ما عندناش ماشي ضروري بانه يكون مراقب للشركه الا الا كان لو شيفر دافير انويل ديال لا سوسيتي ديباس 50 مليون دو درهم. باغ كونطخ ما بين لي زانكونفينيون ديال هاد لو ريجيم هو بانه كاين قوه لي فورماليزم، وقضيه بانه اون بو با فوندر لي بار سوسيال. يعني خاص كما قلنا، خاص الا بغى شي واحد يبيع لي بار سوسيال خاص نديروا الفوت، نشوفوا واش الناس الاخرين موافقين اتسيتيرا. الحاجه الثانيه هو بانه لو جيرون peut être responsable des dettes sociales si il apparaît qu'il a commis des fautes de gestion. يعني بانه الى الديريكتور ولا لو جيرون ديال هاد لا سوسيتي دار شي مشكل ولا شي حاجه بحال هكا، كيتحمل هو المسؤوليه، ولا سوسيتي حتى هي كتحمل المسؤوليه. في هذا النوع ديال الشركات لي زابور اي سون اكسبتي، لي زابور او نيميرير، لي زابور او ناتور حتى هي بحال لي سوسيتي الاخرين. لي زابور اون اندستري ils ne sont pas acceptés. اما فيما يتعلق بلو ريجيم فيسكال هو بان هذا التيب دو سوسيتي اي سومي à l'impôt sur la société au taux de barème. La société à responsabilité limitée peut être transformée en société au nom collectif, ou société anonyme et société en commandité simple ou par action. باش تحول la société à responsabilité limitée société au nom collectif خاص l'accord unanime des associés. يعني بان les associés كاملين خاصهم يتفقوا ويقولوا احنا متفقين بان la société تحول société au nom collectif. علاش؟ لانه كيولي عندهم plus de responsabilités. حيت في les sociétés au nom collectif et les dettes sociales, les associés, ils sont responsables aux dettes sociales indéfiniment. يعني المسؤولية غير محدودة vis-à-vis les dettes. Transformation de SA, شنو خص يكون عندنا؟ خص يكون عندنا بأن la majorité des associés représentant les 3/4 du capital خاصهم يكونوا متفقين عليها، يعني بالأجمعية متفقين بأن لا سوسيتي تحول لإس يكون هناك كوميساريا على ترانسفورماسيون باش ممكن نحولوها، وبانه خاص يكونوا دوك لي ريسبي ديال لي كونديسيون ديال الاس ا اللي ما بيناتهم الكابيتال مينيموم، لو نومبر داكسيونير اتسيتيرا. باش تحول لا سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي سوسيتي اون كومونديتي سامبل ولا باغ اكسيون، خاص اكور unanime des commandités. يعني هذوك لي كومونديتي خاصهم يكونوا كاملين متفقين بان لا سوسيتي ممكن بانها تحول سوسيتي اون كومونديتي سامبل ولا باغ اكسيون. هنا حطيت لكم معلومات اضافيه الا بغيتو تقراوهم. حتى هنا كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا ديال اليوم. الا كانوا باقيين عندكم دوطخ كيسيون خليهم ليا في لي كومونتير، انا ان شاء الله غادي نجاوب على جميع الاسئله ديالكم.